دلوقتي هنشتغل الجزء النحاس بتاعنا ده بالنحاس النص ملي. الغرزة بتاعتنا هنشتغل غرزة ثنائية 5 لفات على الفرع اللي جوه الخرزة، ونطلع بلفتين فوق على الفرع اللي فوق ده، طبعا بالنحاس النص ملي بتاعنا اهو. انا طبعا لفاه كده احسن، بدل ما يتكعبل معايا ويتنى وكده. هنبتدي نلف 5 على الفرع ده، وعلى اللي فوق 2 1 2 3 4 5 كده، وهنقوم لافين فوق 2 1 2. هنشتغل السلك كله، هنعمل حوالي 20 غرزة كده بالشكل ده. نرجع تاني 1 2 3 4 5 اهي. نقوم طالعين فوق ب2. ادي 1 2 تمام. هنكمل بالشكل ده 20 واحدة. يعني احنا عملنا هنا 3 1 2 3، هنعمل 20 بنفس الطريقة. طبعا واحنا شغالين لو لقينا الغرز معانا بتوسع نزقها كده عشان تضيق معانا. كده عملنا 20 غرزة. هنبتدي بقى في التشكيل. طبعا هنشتغل تاني
دي الغرزة ال20 معانا اهي. الغرز بتوسع ننقلها كده عشان تقدر نقوم لافين كده وعاملين غرزتين مثلا في الاخر كده اهي كده. خلصنا. مش هنقص السلك اللي احنا هنشتغل، هنكمل تاني. هنبتدي بقى نعمل الشكل بتاعنا. هنجيب السلك بتاعنا اهو، وادي الخرزة، والجزء اللي ورا ده هنخليه ورا او بالجنب كده، بالجنب اهو. هنجيب مثلا جنب كده، او الاحسن نجيب خشبة او عمود الخواتم مثلا اهو. ده عمود الخواتم هنلف عليه كده، يعني هنسيب مثلا جزء 3 غرز كده، ونجيب السلك على قدام اهو. طبعا يعني على المسافة الصغيرة هنا كده، عشان مش عايزين مسافة كبيرة اهي. نجيب الغرز دي على قدام كده اهي. تمام. نجيبها بالجنب اهي، نضغط شوية، نجيبها بالجنب كده ونقوم لافين كده هنلفها كده هنكمل شوية شغل هنا. هنعمل برضو 5×2 اهو. هنلف 5 1 2 3 4 5 اهو. بس نزق طبعا انا مش مالكه قوي عشان بصور، انتوا طبعا تبقوا مظبطين وانتوا بتعملوا، تزقوا كمان حتى لو طلعت واسعه تزقوا كده الغرز. وبعدين نعمل 2 1 2 نعمل حوالي 2 أو 3 غرز بالشكل ده، بحيث نوصل فوق هنا كده، او علشان نظبط حوالين الخرزة. 1 2 3 4
5. ونقرب الغرز معانا برضو. هي المفروض بتقرب لوحديها، بس انا عشان مش مالكة بس شوية عشان بصور، وبرضو عايزة اوضح لكم الصورة يعني قوي اهو. بعدين نطلع ب2 اهي، 1 2 هنجيب الجزء اللي احنا عملناه ده، نقفل اخر حاجة بس بغرزتين كده اهو. 1 2 ونقص السلك خلاص، مش هنشتغل تاني. هيبقى كده معانا اهو. هنجيب الجزء ده هنلفه حوالين الخرزة كده من ورا. لو بصينا من ورا هتبقى بالشكل ده كده كده. هتبقى كده من قدام. هنقص زيادة، مثلا هنقص جزء كده. هنجيب بقى ده الجزء ده ندخله من الحلقة دي بحيث يلف حوالين الدايرة كده. نظبط دايرتنا كده ونشد دي من جوه الحلقة كده اهي. هتلف حوالين الخرزة بتاعتنا اهي تمام. هنيجي لو بصينا من ورا هنلاقيها داخله كده اهي. هنجيب ده الطرف ده كده اهو، ومن قدام شكلها هيبقى كده. نظبط برضو الشغل ده شوية كده اهو كده. خلاص اخر خطوة معانا هنقص الطرف ده الزيادة دي كده ونتني ده على ده كده اهو كده. تنيناها من ورا ده الشكل كده من ورا، ده شكل دلايتنا من قدام. خلصت الدلاية سهلة جدا اهي اهي. يا رب تكون سهلة عليكم، وفي اي حاجة اسألوني. يلا سلام.